دي مش مجرد وجبة دايت عادية، دي الوجبة اللي ساعدتني ان انا اخس 15 كيلو من غير اي حرمان. باكلها في الفطار وافضل شبعانة طول اليوم. وجبة تناسب كل انواع الدايت وكمان مريض السكر. وحقيقي كل اللي عايز يخس وبيحس بالجوع طول الوقت لازم يجرب الفطار ده، هتعتمدوها طول رحلة التخسيس بتاعكم. وما تنسوش بقى اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناة عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقة التحضير على طول. اول حاجة معايا هحتاج بيضة، طبعا هضيف عليها فانيليا، علبة من الزبادي صغيرة اللي هي بتبقى 100 جرام دي، او نقدر نقول 3 معالق كبيرة. عندك زبادي يوناني برضو هتبقى تحفة واحلى كمان عشان البروتين فيها اعلى. طبعا وجبة الفطار يا جماعة للي بيعمل نظام اكل صحي عايز يخس او كده هي من اهم الوجبات، علشان كده اهتموا انها تبقى عالية بالبروتين، هتشبعكوا على مدار اليوم صدقوني. غير لما تفطري باكو بسكوت كده حتى لو كان بالشوفان او القمح الكامل مع كوبايه شاي ولا كوبايه قهوه، هتلاقي نفسك جوعتي بعديها بساعه ساعتين بالكتير. انما وجبه زي دي بتشبعك طول اليوم. هقلب كويس قوي، انا مش عايزه يبقى فيه قطع من الزبادي كده. زي الفل كده القوام تحفه اهو. الدقيق اللي انا هستخدمه هو دقيق القمح الكامل، لكن هقول لكم حالا على بدائل كتيره جدا. الكميه اللي هحتاجها من الدقيق هو 3 معالق كبيره بمعالق الطعام، بس تبقى مليانه كده بالشكل ده، ومعلقه صغيره بيكنج باودر. تمام كده، هي دي المقادير الجافه. ونقلب كله في بعضه ونشوف العجينه هتحتاج معانا لاضافه سائل زي ميه او لحليب ولا هي هتبقى مظبوطه. طبعا عجينه البانكيك بتبقى تقيله شويه مش خفيفه زي الكريب. وانا بقلب كده اقول لكم بقى بدائل لدقيق القمح الكامل. ينفع جدا دقيق شوفان ودقيق شعير، اللي عايزها تكون خاليه من الجلوتين ينفع دقيق حمص، وينفع دقيق ذره، ينفع كمان بمكسرات مطحونه. يعني هاتي اي نوع مكسرات، لوز، بندق، او حتى تشكيله من المكسرات اطحنيها واستخدميها في الوصفه بديل للدقيق، برضو هتبقى تحفه. وكده هتكون مناسبه لمرضى السكر وللكيتو دايت. فكل واحد بقى يعني الوصفه دي من الاخر هتناسب كل الناس اللي بيعمل دايت او رجيم عادي، اللي ماشي كيتو دايت، او حتى لمرضى السكر. كل واحد بقى يستخدم نوع الدقيق المناسب ليه. ده القوام اللي انا وصلت له، وانا حاسه ان هو تقيل، طبعا محتاج يخف شويه بسيط عن كده. هخفف بالميه، نقطتين ميه بالظبط. طبعا اللي حابب يحط سكر دايت في قلب العجينه هنا او عسل للتحليه او دبس تمر ينفع جدا، وتكتفي بيها بقى كسكر في الوصفه. او لو عايزه بعد التسويه تحطي عليها كده معلقه من العسل وانتي بتاكليها براحتك. انا بحب كده اكتر، احط معلقه عسل وانا باكلها. او لو عندي صوص شوكولاته صحي من اللي احنا بنعمله مع بعض، هو ده القوام اللي انا عايزاه. طبعا مش خفيف وفي نفس الوقت مش تقيل جدا زي ما كان من شويه، هو ده اللي انا عايزاه. ومعايا الطاسه بتاعتي كده للتسويه، طبعا دهنتها مسحه من الزيت، وهبدا اخد كده بالمعلقه وانزل. يعني هعمل النهارده البانكيك حجم صغير شويه، هسيبه مش هاجي جنبه خالص لغايه لما يستوي من تحت، ابتدي اقلبه على الوش التاني. واضح معاكم ما شاء الله ازاي هو حجمه بينتفخ كده وبيعلى، وفقاقيع الهواء اللي عماله تظهر دي، كل ده معناه نجاح العجينه جدا مظبوطه مش مكتومه. لو مفيش فقاقيع من الهواء بتظهر قدامكم كده يبقى العجينه دي مكتومه ومحتاجه بس تخف بشويه سائل كمان، ميه او حليب. هو لسه ما استواش من تحت، لسه العجينه خفيفه من تحت، فانتي بتسيبيه بقى على نار هاديه كده لغايه لما يستوي. طيب كده هو يعني تماسكت من تحت، فهبدا ان انا اقلبها يا جماعه بالشكل ده اهو. شايفين استوى من تحت ازاي؟ ما بتاخدش بقى الموضوع ده كله اصلا ما بياخدش دقايق. شايفين بجد شكلها تحفه. تمام خلاص، نكرر تاني نفس الخطوات مع كميه العجينه اللي باقيه. يعني نقطتين كده من الزيت اوزعهم في الطاسه، بقيه العجينه كده اهو. انا بقى هكمل كل الكميه اللي معايا من العجين بنفس الطريقه لغايه لما تخلص. كده يا جماعه بيكون الشكل النهائي. بصوا
ما شاء الله طلع معايا كميه حلوه جدا. دلوقتي بقى ممكن تحطي عليهم عسل وانت جايه تاكليهم، او صوص شوكولاته صحي، او مكعب شوكولاته دارك، يعني اي حاجه للتحليه. انا هحط معلقه كده من العسل، وللتزيين كده شويه عنب. وشوفوا الشكل العالمي، بجد شكلها تحفه وطعمها خطير وبتشبع جدا. تعالوا بقى كده ندوق مع بعض الجمال ده، واقول لكم السعرات كمان. نشيل بس العنبات دي على جنب. انا عايزه اوريكم هو قد ايه ما شاء الله فلافي من جوه، طري جدا، فلافي قد ايه وطري ما شاء الله، خطير. وبالنسبه للسعرات الحراريه في البانكيك مع معلقه من العسل كبيره للتحليه، وقت ما انت هتيجي تاكليه تستخدميها، هيوصل ل 330 سعر حراري. سعرات مش عاليه خالص. وجبه مثاليه للفطار، وهتديكي احساس بالشبع على مدار اليوم رهيب رهيب عن تجربه. فيها بيض، فيها زبادي، الدقيق نفس اللي مستخدمينه، فيه الياف، ففي النهايه احساس بشبع خطير. لازم تجربوها وتقولوا لي رايكم، ومش بس رايكم لما تجربوها، لا كمان ما تنسوش تبعتوا لي تطبيق الوصفه على صفحه الفيس او على الواتس. في نهاية الفيديو خليني أفكركم بمجموعة من الوصفات اللي عملتها معاكم في القناة باستخدام دقيق القمح الكامل. أول وصفة وهو خبز التورتيلا من غير خميرة، طعمه خطير وبيشبع جدا. التركة اللي أنا عملتها زيادة في الوصفة دي ساعدت على الشبع لساعات أطول. لازم تجربوا يا جماعة التركة دي، هتعجبكم جدا. تاني وصفة معايا وهو بسكوت ريتش بيك بالقمح الكامل. هو نزل في الأسواق من هنا، وأنا رحت عملته معاكم من هنا علشان أوفر عليكم، بدل ما تشتروه وتصرفوا فيه فلوسكم اعملوه انتوا لنفسكم في البيت. طعمه هش ومقرمش بسعرات حراريه قليله، ممكن تاكلي منه لغايه 5 بسكوتات عادي جدا، لان سعرات القطعه مش مكمله حتى 40 سعر حراري. الوصفه اللي بعد كده معايا وهي كيكه القمح الكامل. هنا الوصفه دي من غير اي ماده دهنيه ولا زيت ولا زبده ولا سمنه، ورغم كل ده طالعه هشه واسفنجيه وطعمها خطير. كيكه عاليه بالبروتين، ممكن تاكليها وجبه فطار او وجبه عشاء، هتشبعك جدا جدا. طبعا وصفه كريب القمح الكامل من احلى الوصفات بالنسبه لي، لان هي مش بتحسسني ابدا ان انا عامله دايت. ممكن في نفس الاسبوع اعملها لنفسي اكتر من مره مع حشوات مختلفه، كل مره بتبقى طعمها احلى من المره اللي قبليها. كل الوصفات دي هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي له قولي لي في التعليقات عايزه انهي وصفه بالظبط، هسيب لك اللينك بتاعها في التعليقات، تدخلي وتتفرجي عليها على طول. واشوفكم مع فيديو جديد، مع الف سلامه.